السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا غاية وصحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والهنا ان شاء الله. اليوم بغيت نشارككم النهار الاول تاع العيد شادرنا. حنايا نديرو الصباح الملفوف مع 10 هكا نديرو لاتاي والملفوف، ومن بعد في الفطور نديرو الدواره، وفي الليل نديرو البوزلوف. كل وحده تشاركنا باش يديروا في النهار الاول، ماذا بينا نعرفوا كل واحد شي يدير. وهنايا رانا نديرو انا وما في البوزلوف. هاد الوصفة شفناها عجبتنا، بغينا نسيوها وبغيت نشاركها معكم، مع الا عجبتني bien sûr، وكي عجبتني بغيت نشاركها معكم. المهم هاد البوزلوف يجي روعه روعه، عجبني بزاف. المهم هنايا شرانا دايرين، درنا حبه بصله صغيرة وشوية تاع الزعتره، زوج ورقات تاع الرند، 3 سنينات تاع الثوم، شوية كركب، شوية حرور، شوية فلفله حمراء، نخلطوهم كاع في رحبه، نديرو معاهم مغرف تاع الموطارد وشوية تاع الليم، نعصروا عليهم شوية تاع الليم، نخلطوا كل شيء وندهنوا الوجه تاعه. هنايا ملحوه قبل ما تدهنوا الوجه تاعه كيما راكم تشوفوا، هنا ندهنوا في الوجه تاعه. ومن بعد غادي نجيبوا ال papier cuisson ونجيبوا الالومنيوم ونلايموه، نديروه كيما المردومه، يجي بزاف شباب. شوفوا غادي نزيدو نديرو هذاك الرند والثوم، سنينه تاع الثوم نديروهم له كيما هاك، ونلايموه في هذاك ال papier cuisson ونلايموه في الالومنيوم، وغادي نديروه في الكيكوطه. هنا الا كان الراس كبير غلوه bien sûr، ولا ما كانش كبير بزاف ويطيب لكم بالخف ما تغلوش، direct هكا قوموه وديروه في الكيكوطه. هنايا غادي نديروه في الكيكوطه، نديرو عليه زوج كيسان تاع ما ونقصوا له كاع. هنا غادي نخلوه يطيب في غرده. هنايا خليناه واحد الساعتين هكا، نقصنا له كاع النار وخليناه طاب زبدة. ومن بعد غادي كي نحلو عليه غادي نعاودو نحمروه. هنايا كيما راكم تشوفوا راه طايب، والريحه ما نحكي لكمش، ريحته راهي شابه بزاف. غادي نحله كاع باش نعاود ندير له الدرسه اللي راني موجدتها، ونعاود ندخله لل four غير يتحمر كيما راكم تشوفوا. هنا غادي نقلعه من هذاك ال papier، غادي نخلي غير الالومنيوم هذاك. وهنا غادي نجي ندير الدرسه تاعي نوريكم شا درت فيها. درت فيها شوية تاع المعدنوس، هنا ديروا ال quantité اللي تبغوها، ونزيد عليها شوية تاع الفلفله حمراء، وندير عليها مغرف تاع الزبدة دايبه وشوية تاع الزيت، ونخلطو كلشي في رحبه. وهنايا غادي نجيب هذيك الدرسه ونديرها في الوجه تاعه. هذيك الفلفله الحمراء تاني باش تعطينا هذيك التحميره الشابة. غادي ندهن كاع الوجه تاعه ونمشي على ال four تاعي على 180 درجه باش ندخله يتحمر. المهم جربوا هاد الوصفة، انا عجبتني بزاف، عليها ما بغيتش ما نوريها لكمش. ومن بعد غادي نوريكم تاني كيفاش درت العصبانه. هنا العصبانه كل واحد وكيفاش يديرها، انا هاد الطريقة اللي نديرها تاع العصبانه تعجبني بزاف. المهم هنايا البوزلوف تاعي شوفوا كي درته، شوفوا كيفاش جا. وهذيك la sauce اللي كانت في الكيكوطه زدت عقدتها ودرتها من التحت. اللي بغيت تغماس نجمو ما ديروهاش كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله يعجبكم كي تسيوه. ودروك غادي نروحوا للعصبان نوريكم كيفاش درته. هنايا كيما راكم تشوفوا الدواره تاعي اللي كنت مغليتها قطعتها هكا des dés صغار، ودرت عليها شوية تاع الزبيب. هنا الزبيب اختياري، كاين اللي يبغي يدير الجلبان، كاين اللي يبغي يدير الحمص. انا ما نبغيش هاد الصوالح، بصح شفت باللي بزاف ناس يديروا هاد الصوالح في العصبانه، حنا ما نديروهاش. المهم غادي ندير عليها تاني كاس، نقصت منه شوية تاع الروز، وغادي نبدا ندير في les épices تاوعي. هنا درت ملحت غاية، درت شوية تاع الكمون، شوية تاع الحرور، شوية تاع السكنجبير، شوية تاع الكركب، شوية تاع راس الحانوت، ودرت شوية راس الحانوت تاع الفواحه تاني، هذاك يجي شباب بزاف. ورابيت عليهم الثوم وقوموا. هنايا les épices تكثروا باش يجيكم بنين، كثروا les épices كيما راكم تشوفوا. انا الثوم هنا درت بلا حساب، درت 3 ولا 4، المهم درت ثوم غاية كثرت. surtout انا كانت عندي quantité كبيرة تاع الدواره اللي درتها، وكان عندي 3 تاع العصبانات خصني نعمرهم. هنا زدت عليهم المعدنوس والقزبر، وغادي نزيد عليهم تانيك شوية تاع الزيت، ونخلط كلشي في رحبه. كيما راكم تشوفوا. ندخل هذوك الصوالح كاع في رحبه. ومن بعد غادي نجيب هذوك العصبانه تاوعي اللي كنت خيطتهم، كما راكم تشوفوني موجدتهم، خليت غير شوية قد ما نعمر، غادي نعمرهم كاع. هنايا كل واحد واش يبغي يدير، كاين اللي يدير شطيطحه، كاين اللي يطحن، كاين اللي كيما نقولوا même كاين العصبانه هكا يطحنها ما يقطعش، كل واحد واش يبغي يدير. والكرشه كاين اللي ينقيها، كاين اللي ما يبغيهاش كيما هكا، كاين اللي ينقيها، كاين اللي يكرطها، كاين اللي يغليها. انا ما نبغيش هذاك التكراط وهذاك، ما شغل تولي ما توليش كرشه عليها، ما نكرطها، ما نغليها، ما والو. هنا غادي نعاود نخيط، نبلع هذيك الثقبه اللي كانت باش عمرت، نعاود نخيطها كيما راكم تشوفوا. هنايا خيطوا غير خياط عشوائي، المهم تبلعوها وصاي. هاي درت لي 3 تاع العصبانات. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، وما عليا نقول لكم غير صحة عيدكم وتهلاو في روحكم.